براكاش ابني إذا بتريد سامحني، كافية وعيت بسبب اللي عملته. أنا كنت مخططة مشان خلي أنجلي توقع عن الدرج، بس كافية وعت بدالها. طلع حكي لراني كله صح، كان معه حق بكل شيء. لو سمحتي غرفة 23 وين؟ من على اليسار، ثالث غرفة من على اليمين. بنتي. خلص بابا، طول بالك، تعال معي. سيدهارت، هدي حالك شوي. مالي قدران، مالي قدران هدي حالي، الوضع ما منيح أبدا. إذا كافيا بصير لها شيء. لا، ما رح يصير لها شيء، رح تتحسن وكل شيء رح يكون منيح. ناندين، إذا بتريدي ادعي لها، معقول ما تتحسن؟ رح تتحسن. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.